زلابية عراقية على طريقتي الخاصة. بسم الله. تبكي. جيب لنا كاسة حلوة مرتبة، خاشوقة خميرة معجنات، خاشوقة شكر، نص كوب طحين، كوب ونص مي دافي. بسم الله، بسم الله. ونغطيه ونعوفه لمدة نص ساعة يختمر. بعد مرور نص ساعة، خلطة بسيطة، نجيب لنا هيك دولكة حلوة مرتبة، كوب طحين، كوب نشا، وننزل الخميرة. بسم الله الرحمن الرحيم. وهسه نقول بسم الله، وخلطة معدلة ما تصير عندنا العجينة soft بهذا الشكل. نغطيها ونعوفها ربع ساعة على صفحة. عجينة الزلابية جاهزة عندنا، فرغها من الهواء. جيبوا لكم هيك بطل فارغ مال مي نظيف، نثقب القبق بهذا الشكل ونضيف العجينة. اول ما يصير لون الزلابية عندنا بهذا الشكل تكون جاهزة، بس نخليها بشيرة باردة، نغطسها بالشيرة، بعدين تطلع عندنا الزلابية جاهزة بهذا الشكل. صارت عندنا اضبط صينية.